التنمر بقى خطر كبير جدا بيهدد حياة أطفالنا، وعلشان نحميهم لازم نشتغل على الجانبين. أول حاجة إن أنا أقوي نفسيتهم، تاني حاجة أعلمه إزاي يحترم غيره. أول حاجة في خطوات عملية إزاي نخلي فيه فرق في حياتهم، وإن التنمر ده ما يأثرش عليهم ولا هم يتنمروا على حد. أول خطوة إن أعلمه إنه يثق في نفسه وما يكونش رد فعل الحاجة. يعني لما تحصل أي حاجة يكون فاهم كويس جدا إنه ثقته بنفسه وقيمته في نفسه هو مش في حد، مش في كلام الناس. كلام الناس مش حقيقي. تاني حاجة إن أعلمه إزاي يعبر عن مشاعره وأشجعه على ده. لما تحصل حاجة تضايقه ويجي يحكي لي إنه أو يعبر عن مشاعره، لازم أديله ثقة بنفسه وأشجعه لحاجة زي دي. ما ينفعش ألومه أو أحط من حاجة زي كده أو أنت ليه ما دافعتش عن نفسك. لا، اسمعيه وشجعيه إنه يعبر عن مشاعره. تالت نقطة أعلمه الردود الذكية. لما تحصل حاجة أو حد يقوله حاجة تضايقه، أعلمه إنه ما يردش بعنف. لا، خلي بالك، أنت هنا ممكن تقول مثلا أنا مش عاجبني الكلام ده، أو أنا مش حابب الأسلوب ده في التعامل. تخليه يتكلم في ده ويتكلم ويقول العبارات دي بثقة وبثبات. حاجة كمان، قومي سلوكه لو غلط. يعني لو هو اللي اتنمر او هو لو قال حاجة غلط بدون قصد، فهميه ان السخرية دي حاجة بتوجع، وان هو شخص محترم. الشخص المحترم ما بيوجعش اي حد. اختاري اصحابه، علميه يختار اصحاب محترمين ويبعد عن اللي بيستخفوا بالناس. بعد كده عززي احساسه بقيمته يوميا. كلمة تقدير واحدة منك بتساوي مناعة نفسية قوية جدا ضد اي تنمر. قولي له انا فخورة بيك، مبسوطة جدا باسلوبك المحترم في التعامل. بعد كده اشتركي له في أنشطة بتبنيه، زي مثلا أنشطة رسم، رياضة، حساب ذهني. كل دي أنشطة بتساعده إن هو تقوي الثقة بالنفس عنده، وفي نفس الوقت بتديله مناعة ضد أي تنمر. بناء طفل مش بيتأثر بالتنمر ولا بيمارسه، دي هدية العمر ليه. ابدأي النهاردة بخطوة واحدة وهتشوفي الفرق.